مني إلى قضاء القرنة حيث الملتقى، وإلى المجاهد الشاعر شاطي المالكي، يتفضل مشكورا. الحضور الكريم، الشعراء الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أم عراقية استقبلت جثمان ولدها الشهيد، ولكن هذه الأم كانت فرحة. أطلب الهدوء مرة أخرى، أطلب الهدوء. نطلب الهدوء بالصلاة على محمد وآل محمد. أم عراقية أرسلت بولدها إلى ساحات الوغى، وكانت فرحة عندما سمعت باستشهاده، حيث كانت تقول: أنا ناذرتك وحق موت الخذاك، أنا ناذرتك وحق موت الخذاك، يما للشدات ناظرتك ذخر. أنا ناظرتك وحق موت الخذاك، يما للشدات ناذرتك ذخر، يا ورد قداح يا مدثر شهيد، على شاف الساتر وتارك عطر، يا ورد قداح يا مدثر شهيد، على شاف الساتر وتارك عطر، للقبر زفيت عرسك يا الوحيد، عمر بال20 شيريد القبر، بالسواتر سولفوا وقفة عجيب، ابني أمار العدا نجوم الظهر، خل اشوف صوابك واتحنى بيه، خل اشوف صوابك واتحنى بيه، محلى نيشان الرصاصة على الصدر، وقفتك على الساتر تشيم عمام، وعن بطولاتك حكت ناس اش كثر، شايل الراية على امك تجهاد، وهاي قاع حسين وش حد اليمر، مصاحب التبقى مثل شبه ومضيف، مصاحب التبقى مثل شبه ومضيف، فزعة الشجعان ومسامر ستر، يمعل الكرار يا ابنة باها بيك، جبت ابن مخضب ووفى النذر. وانتقل إلى امرأة عراقية أخرى. يلم في بعودك ليش ما جيت، يلم في بعودك ليش ما جيت، خيالك بس أشوفه وحسرة الفرق، يلم في بعودك ليش ما جيت، خيالك بس أشوفه وحسرة الفرقة، اشتهيت سوالفك بس تدري يمه شلون، اشتهيت سوالفك بس تدري يمه شلون، اظلم يمه خلقي وعايش بفرقة، اشتهيت سوالفك بس تدري يمه شلون، اظلم يمه خلقي وعايش بخنقة، اناطر جيتك وازرع عيوني بشوق، اناطر جيتك وازرع عيوني بشوق، ترى المشتاق لابد ينتظر ملقى، اناطر جيتك وازرع عيوني بشوق، ترى المشتاق لابد ينتظر ملقى، اعاتب مدرى ابكي مدرى هسكاروك، اعاتب مدرى ابكي مدرى هسكاروك، مدرى تعودانا تلوع بفرقه، صحيح استشهدت لكن صورك ذيك، صحيح استشهدت لكن صورك ذيك تضحك بالصور، بس قسمة الشهقة. صحيح استشهدت لكن صورك ذيك تضحك بالصور، بس قسمة الشهقة. أنا احتاريت يمه وداعة العباس، أنا احتاريت يمه وداعة العباس، ساعة احضن فراشك ساعة بالتبقي. أنا احتاريت يمه وداعة العباس، ساعة احضن فراشك ساعة بالتبقي. أعاتب تبقتك بس الجواب دموع، أعاتب تبقتك بس الجواب دموع، وأثر ايدين قالت بيا والحرقة. راح البس جلد والثوب نفس اللون، راح البس جلد والثوب نفس اللون، واخلي دموع تجري دموم ومدنقة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.